دلوقتي قصة السوشيال ميديا الكتير، الفيديوز اللي بنقعد نتفرج عليها واحنا مش فاهمين المعنى الحقيقي ورا الكلام اللي بيتقال ده، بتبوظ الدماغ، بالذات لو حد مش فاهم قوي بيتفرج على ايه، او لو حد لسه صغير شوية ومعداش يعني بخبرات كتير، او ما اتمرنش كتير، ما شافش مدربين كتير. اول امبارح كنت في الجيم ولقيت 3 شباب صغيرين كده خالص لسه اول مرة يدخلوا، وما اعرفش هما بيتمرنوا مع مين. طب هما بيتمرنوا ايه؟ طب هما بيتمرنوا مثلا باسكت بول او سباحه وجايين يلعبوا فتنس او بقول لولد منهم كده: انت عندك كام سنه؟ بيقول لي 14. بقول له: طب انت جاي الجيم ليه؟ قال لي: جاي عشان بوش بول ليج. يعني ايه جاي عشان بوش بول ليج؟ فاللي اقصده لما نتفرج على حاجه وسمعنا الكلمه دي، يا اما نروح نسال مدرب او ندخل نقرا نفهم ايه اللي احنا بنسمعه ده. هل اللي احنا بنتفرج عليه ده ينفع احنا نعمل زيه اصلا؟ هل ده مناسب ليا انا ولسني ولا لا؟ لما نتفرج على اي حاجه نقرا ونفهم ونسال لحد ما نفهم ايه الانسب لينا ونعمله. سلام.